مرحبا شباب، مستعدون لرحلة الصيد؟ أنا مستعد. أنا سأصطاد أكبر سمكة في البحر. أين عبيد؟ الأفضل ألا يؤخرنا. ها هو، لقد وصل. مرحبا شباب. ماذا؟ ما هذه على رأسك؟ طاقية الحظ. ولماذا هي تقية الحظ؟ هي كذلك، سوف تساعدني لأصطاد الكثير من السمك اليوم. إنها مجرد طاقية يا عبيد. لا، هذه الطاقية محظوظة، سأثبت لكم ذلك. نعم صحيح، محظوظة جدا. ها؟ أظن أنكم اقتنعتم الآن أن طاقيتي محظوظة. أظن أن الجهاز فيه خلل. صدق ما تريد تصديقه، أنا متأكد أن طاقيتي محظوظة. هل أستطيع تجربتها قليلا؟ حسناً أجل، لكن بسرعة. هاي، أحتاج إلى القليل من الحظ أيضاً. أوه، أنا لم أرى أحداً في حياتي قد ربح من هذه الآلة. إن هذه الطاقية فعلاً محظوظة. الآن دوري. والآن كيف سأصبح محظوظاً؟ سالم، لا يوجد شيء اسمه ربحت دراجة رباعية. ماذا؟ اشتركت في مسابقة من بضعة أسابيع، والفضل يعود إلى هذه، وأخبروني أنني فزت. دعني أجرب مرة ثانية. لحظة، أنا لم أنتهي منها بعد. كم دراجة تريد أن تربح؟ اتركها لي، اتركها. لا، أنت أتركها. إنه دوري، لم أنتهي منها بعد. سوف تمزقون الطاقية. توقفوا، ما من شيء اسمه طاقية الحظ. لكن أنت رأيت ما حدث معنا جميعاً. الحظ والتوفيق يأتون من الله ومن العمل الجاد والاجتهاد، ليس من شيء تضعونه فوق رؤوسكم. أعيدوا الطاقية إلى عبيد ودعونا نذهب لنصطاد الكثير من السمك. صحيح، وأنا أريد أن أستغل طاقية الحظ في كل فرصة. ما هذا؟ طاقية الحظ. توقف مالان. توقف. أحضر الطاقية. هيا إلى هنا. ليس لدينا سوى حل واحد. ما هو؟ نتسلق. كنت أعرف. المكان أعلى مما تخيلته. عندما أعد حتى 3 نترك الشجرة ونقفز على المظلة التي هناك. 1 2 3. لماذا تمسكون بالشجرة؟ المكان بعيد. لا، ليس بعيداً. 1 2 اقفز. مرحبا جدي. مرحبا منصور، أين الآخرون؟ يلحقون بالنورس الذي اصطاد طاقية الحظ الخاصة بعبيد. جيد، سيكون نصيبنا من السمك أكثر. هيا فلنذهب. ها هو. إلى الأمام. لا، يسار يسار. إلى اليمين، يمين يمين. عبيد، ابقى ثابتاً. أنا أحاول. حاول. سرعتنا تزيد. الحمد لله، نحن بخير. من قال لك؟ أنزلوني. النورس هناك. الحقوا بالطائر، الحقوا به. والآن كيف سنحضر
أحضروا الطاقية. بواسطة هذا. ها؟ هيا بنا. لقد وجدت النوراس. ولكن كيف سنمسك به من دون أن يرانا؟ داخل هذه. والآن ماذا سنفعل؟ نقفز ونسحب الطاقية، وذلك عندما أعد حتى 3. 1 2 لن نمسك به أبداً. مرحبا يا شباب. مرحبا شباب. مرحباً. كيف كان يومكم؟ بالتأكيد ليس مثل يومك الجميل. لم تتمكنوا من الإمساك بالنوراس؟ لا. هيا تعالوا معنا وسنشتري المشروبات. ما بها الآلة؟ لقد كانت معطلة ووزعت مشروبات مجانية للجميع. رأيتم؟ الجهاز كان معطلاً، ليست طاقية حظ. وأيضا جهاز الألعاب أيضا كان معطلا. لا، ليس معطلاً، أنا أضعه على المستوى السهل من وقت إلى آخر. ربما الطاقية ليست محظوظة بالفعل. وماذا عن الرسالة التي استلمتها؟ تقول إنني فزت في المسابقة. صحيح، لقد وصلت هذه الرسالة عندما وضعت الطاقية. ربما صدفة. أي أنا... هذه الرسالة تطلب مني أن أتجاهل الرسالة السابقة. كان هناك خلل وأنا لم أفز. المسابقة كانت خدعة وليس هناك جوائز حقيقية أبداً. هذا كان آخر دليل، وهذه الطاقية ليست طاقية حظ. أعد إلي طاقيتي. ولماذا تريد أن تسترجعها؟ لأنها هدية من جدي، ولا أعرف كيف سأسترجعها الآن. عبيد، لديك الدرهم الذي استخدمته في جهاز المشروبات؟ هذه لك. شكراً. استرجعت طاقيتك، لكن نحن في المقابل لم نصطاد أي سمكة. نحن اصطدنا الكثير ونحتاج إلى من يساعدنا في تناولها. فكرة جيدة. هل نستطيع مساعدتكم؟ بالتأكيد، ممن سأطلب المساعدة غيركم. هيا فلنذهب ونأكل السمكة كلها. صدقوني سنفيدكم جدا. صحيح، لن تصدقوا كم سنكون مفيدين.
الأسرة هي نواة المجتمع، ولكي تتمكنوا من فهم وتقدير كل ما يفعله والديكم لكم، قررنا أن نعطيكم هذا الواجب. سنوزع عليكم هذه الصيصان، خذوها معكم إلى المنزل واهتموا بها لمدة يوم كامل. عجيب. المطلوب منكم كتابة تقرير عن تجربتكم. يا لحظكم الجميل، أنتم ستشهدون لحظة خروج الصوص من البيضة. ستكون تجربة ارتباط فريدة. عجيب. هذا الواجب لن يكون صعبا أبدا. التربية ليست أمرا سهلا أبدا. لا أعرف، مع أنني لا أرى الأمر صعبا. الصوص يلحق بي أينما أذهب. انظر انظر. الموضوع بسيط. صحيح أن هذا الواجب سيكون مثيراً، لكن أنا أعمل على شيء أكثر إثارة في المنزل. تعالوا معي. هذا الموجه الشعاعي سيكون له تأثير كبير في القضاء على الجوع في العالم. عندما سأسلط الأشعة على حبة الأرز هذه ستتضخم 1000 مرة أكبر من حجمها الطبيعي. المشكلة الوحيدة لدي الآن هي مع التصويب، لكنني أصلحتها. سيكون كل شيء جيداً. والآن انظروا. أظن أنك قلت 1000 مرة من الحجم الطبيعي. يبدو أنك تحتاج إلى أن تعمل عليه بعد. بسرعة، فلنخرجه من هنا طالما أنه ما زال باستطاعتنا ذلك. ساعدوني. أوه لا. ما كنت أظن أن هذا الواجب سيكون سهلا، لكن هذا غير معقول. اصعدوا يا شباب. ما المصيبة التي فعلتموها هذه المرة؟ كيف عرفتم أننا هنا؟ أتمزح؟ الجميع يعلم. أنتم على جميع قنوات الأخبار. حسناً، يمكننا معالجة الموقف. يجب أن أعكس تأثير الأشعة كي أعيد الصوص إلى حجمه الطبيعي. جيد جدا، لكن هذا إن استطعت أن تصوب جيدا طبعا. مهلا لحظة. كم من الوقت تحتاج لكي تعكس تأثير موجة الأشعة؟ ليس كثيراً. ما رأيك أن
تأثير التكبير. والآن أصلح آلية التصويب. منصور هيا. انتهيت. إذا بسرعة أطلق عليه. ما زال علي تجربته. كما تعرف، مثل هذه الأمور يجب أن تؤخذ بجدية أكبر. بعد التفكير سأفعل ذلك الآن. ما هذا؟ أظن أنه كان من المفترض أن تجربه. أستاذ علي. لا لا لا. لا أستطيع أن أخاطر أكثر في المدينة حتى أصلح تصويب الجهاز. لقد اكتسبت القليل من الوقت. ماذا يمكنك أن تفعل بنظام التصويب؟ ليس لدينا وقت كاف. لقد لحق بنا. منصور، يجب أن تصلح تصويب وإلا سيلاحقنا الصوص إلى الأبد. أجل، وكم سيتطلب الأمر وقتاً بعد؟ اقترب وقت عشاء كركور. عبيد، لماذا أحضرت الصوص المسكين معك إلى هنا؟ بالتأكيد هو خائف. ليس باليد حيلة، كركور لا يتركني أبداً. يظن أنني أمه، لأنني أول مرة رآه عندما فقست البيضة. وهو يلحق بك أينما ذهبت؟ أجل. يلحق بك أينما ذهبت؟ أجل، ما بكم تكررون السؤال نفسه؟ أي مثل صوص آخر يلحق بنا طوال النهار؟ مثل صوصي أنا، يلحق بنا طوال النهار. تماماً. بما أننا عرفنا ماذا يريد فلنأخذه إلى مكان فارغ، وهكذا نتمكن من إعادته إلى حجمه. ما هي الخطة الآن؟ فلنذهب إلى الحديقة. منصور، أنت متأكد أنك تريد فعل هذا؟ بصراحة لا. أنا متأكد أنني لا أريد فعل ذلك، لكن يجب أن أصلح الخطأ الذي اقترفته. تعال إلى هنا أيها الكتكوت. أطلق يا منصور، أطلق. انظروا، هذا كل ما كان يريده، القليل من الاهتمام. أنا متحمس لأرى تقريرك غداً. تقريري؟ لا أظنه سيفاجئ الأستاذ علي.
أين حديقة الحيوانات؟ هل اقتربنا منها؟ اقتربنا يا عبيد، لا تقلق. أنا أستخدم جهاز الملاحة الجديد. منصور، لقد افتتحوا قسم زواحف جديدا ويقولون إن عندهم أفعى ضخمة هناك. أعرف، أنا متحمس جدا. انعطف يميناً بعد 50 متراً. هناك شيء خاطئ. هيا هيا. منصور، انظر إلى السماء. ما هذا؟ أوه لا. أين نحن؟ أين المدينة؟ ماذا يعني هذا؟ نحتاج إلى جهاز ملاحة جديد. الزجاج الأمامي يحتاج إلى تنظيف. تفكير سليم يا منصور، هيا بنا. هذه الأفعى لا تستسلم. وسوف تقضي علينا. جدي أسرع. تمسكوا، المكان وعر. عبيد، تأكد أنك تضع حزام الأمان. والآن ماذا؟ نحن نطير؟ من المستحيل تصديق هذا الشيء. انظروا. بصراحة أنا لم أحب حديقة الحيوانات الجديدة، تفاعلية أكثر من اللازم. لا أظن أنها حديقة حيوانات. سالم، انظر. شباب، من تتوقعون سيكون الوجبة الرئيسية؟ الأفعى أم نحن؟ سأضغط على البوق. لحظة، وماذا لو أوقعنا؟ أوه صحيح. نحن بأمان حالياً. هناك أمر لا يعجبني، البيضة هناك تتحرك. يوجد شيء داخلها. هذا واضح جدا يا عبيد، بالتأكيد سيكون فيها طائر. الطيور الصغيرة تكون جائعة عندما تفقس. يجب أن نخرج من العش. السيارة ثقيلة، نحن نقع. تمسكوا جيدا يا شباب. جدي، والآن ماذا؟ لنبتعد عن الطائر قدر استطاعتنا وبسرعة، لأنه أكيد سيعود. هذا المكان يبدو قديما جدا. منصور، نحن في أي مدينة؟ أظن أن السؤال الأصح الآن هو: نحن في أي زمن؟ ماذا تقصد؟ أظن أننا عبرنا بوابة الزمن. نفد الوقود. ربما لديهم وقود. أتمنى أن يكونوا ألطف من الحيوانات الموجودة هنا. ما هذا؟ عربة حديد من دون أحصنة؟ عجيب. عفوا، نحن ضائعون هنا. كنا نبحث عن حديقة الحيوانات ومن ثم حديقة الحيوانات؟ وما هي حديقة الحيوانات؟ جدي، أظن أنهم لم يخترعوا بعد حديقة الحيوانات. من أين أنتم؟ إنها قصة طويلة، نحتاج بعض المساعدة. نعم، رشيد الألماعي سيساعدكم. أجل، إنه الرجل الأذكى في المنطقة. ورئيس العلماء لدى الوالي نفسه. اتبعوني. لا أعتقد أنه لدي حل آخر. حسناً، أرنا الطريق. أهلا يا ياسر، كيف لي أن أساعدك؟ عابرو سبيل يحتاجون إلى المساعدة. أنا في وسط تجربة دقيقة في هذه اللحظة. هناك نزل فيه طعام ومسكن، أما الآن فاعذروني. لحظة. ما هذا؟ أنا لا أفهم، من أنتم؟ أنا منصور، ونحن من المستقبل. حسنا إذن، تفضلوا من فضلكم. كان من المفترض أن أعلم بحدوث هذا الأمر، لكنني لم أتوقع أنه سينجح. ماذا تقصد؟ هذا لقد استغرقني بناؤه 10 سنوات. الزمن يمكننا قياسه، ولكن لا يمكننا تغييره. يجري الزمن نحو المستقبل كما يجري النهر إلى البحر، على خلاف الزمن. يمكننا مع الماء أن نغير مساره أو حتى نضخه إلى الأعلى. كنت أحاول أن أتحكم بالزمن باستخدام هذا الجهاز. مضخة للزمن؟ تماماً. هذا المحرك يسحب المستقبل باتجاه الماضي حتى يلتقياه.
وأنت كنت تعمل على هذا المحرك اليوم؟ أجل، أخشى أنني جلبتكم إلى هنا. لقد وجهت المحرك نحو صحراء خالية لأتجنب هذا الأمر. ولكن في المستقبل البلدة الصغيرة تصبح أكبر، تصبح مدينة. بالضبط، لم أضع في الاعتبار توسع البلدة. والآن هل يمكنك إرسالنا إلى المستقبل؟ أخشى أنني لا أستطيع. لقد تعطل المحرك في منتصف التجربة، وحتى الآن لم أستطع إصلاحه. أي سنبقى عالقين هنا؟ الدوامة ما زالت موجودة. هل لديك منظار؟ مدينتنا أستطيع رؤيتها. لقد صنع محركك تلك الدوامة. إنها نافذة إلى المستقبل، علينا أن نعود من خلالها. منصور، الدوامة تصغر. ليس لدينا وقت نضيعه. إذا لم نرجع إلى الدوامة الآن فسنبقى هنا إلى الأبد. المستقبل مكان رائع. هل تتحرك هذه من دون أحصنة؟ صحيح، ولكنها تحتاج إلى الوقود، ولن يخترع إلا بعد 300 سنة. وقود؟ لدينا الكثير من الوقود. شكراً يا ياسر، ولكننا نحتاج إلى نوع آخر من الوقود. أعتقد أننا نستطيع السير حتى الدوامة. صحيح يا منصور؟ لا أظن أن الوقت سيكفي. نحتاج إلى شيء أسرع. طائر العنقاء، انتبهوا! ماذا سنفعل الآن؟ بما أن طائر العنقاء هو الذي أحضرنا إلى هنا، فقد يعيدنا إلى هناك. أعتقد أنه لدي فكرة. مستعدون. طائر العنقاء قادم. حظاً موفقاً يا صديقي الشاب. شكراً، كنت أتمنى لو قضينا وقتاً أطول. علينا أن نرضى بالوقت الذي لدينا يا منصور. لا مزيد من التجارب. أمسكت به، هيا بنا. الآن علينا أن نجعل طائر العنقاء يطير نحو الدوامة. نانو، أتعرف ماذا ستفعل؟ أكيد يا منصور. الدوامة سوف تغلق اليمين. تقريبا وصلنا. تركي، أنت مستعد؟ مستعد. استعد الآن. نجحنا، نحن في أمان. نانو، ولكن أين نانو؟ نجحت. سأحضر الوقود، انتظروني بقرب السيارة. حسناً جدي، الساعة ما زالت 11:10. كأننا لم نذهب إلى مكان. ما زال لدينا وقت للذهاب إلى حديقة الحيوانات. لا، مستحيل. لقد شبعت من الأفاعي الضخمة اليوم. ما رأيكم بالمثلجات؟
هل رأى أحد قلمي الأسود والفضي الذي أعطاني إياه والدي؟ ألم يكن على طاولتك؟ بلى، لكنه اختفى. هناك أشياء كثيرة بدأت تختفي في البيت. قلم أبي، علبتي الخاصة بالمفكات الصغيرة، أساور سارة. حقا؟ غريب، يبدو أن هناك لصا هنا. سالم، لا تكن سخيفاً. أنا لست سخيفا، يوجد لص هنا. ليس عندنا لصوص. هل رأى أحد منكم عقدي الفضي؟ لا أمي. حسناً، إذا رأيتموه أعطوني إياه. ما زلت تظن أنه لا يوجد لص؟ أعتقد أنه علينا أن نتحرى عن الموضوع. هذا ما كنت أفكر فيه. حسناً، إذا كنا نريد أن نمسك باللص فعلينا أولاً أن نجهز له بعض الكمائن. حسناً. بارد. حسناً، سأطفئ المكيف. بارد. بارد. أطفأت المكيف، ستشعرين بالدفء. بارد. بارد. هذه بدايات المرض. أنت مريضة؟ بارد. هل رأى أحد منكم ما هذا؟ منصور؟ بارد. دعيني ألبسك هذه، ستشعرين بالدفء. بارد. بارد. أمي، أمي، ما بك حبيبتي؟ لا أعرف ما بها بيبي، طوال الوقت تقول بارد. لا تقلقي، سأتصل بالبيطري. عندما سيأخذ اللص الملعقة سيرن الجرس وسنستطيع الإمساك به، والآن ما علينا سوى الانتظار. أظن أنني أسمع اللص. جدي، أخفتنا. أنا آسف يا شباب، لكن أنتم ماذا تفعلون هنا؟ نحاول أن نرتاح قليلا. لا، نحن بلى، هذا الأسبوع كان طويلا ومتعبا. حسنا، أردت أن أعرف إذا رأيتم مفتاح سيارتي لا أستطيع إيجاده. ربما تركتهم في السيارة مثل كل مرة. هذا أول مكان بحثت فيه، هو بالتأكيد هنا ولكن لا أعرف أين. لماذا كنت تقاطعني؟ نحن لا نريد أن نخبر أي أحد عن تحركاتنا، هذه تحريات سرية. لكن جدي ليس لصا. حاليا الجميع مشتبه فيه. لكن اللص لديه مفتاح سيارته. هذا بحسب كلامه. سالم، لا تكن سخيفا. سنرى. أمي، دعيني أنام 10 دقائق بعد أرجوك. هذا هو اللص. لا، طقم القهوة. ما كان هذا؟ أمي، هذا جرس الباب. لا تقلقي، أنا سأرى من أتى. مرحبا، أنا الطبيب البيطري. أتيت إليكم بسرعة. أتمنى أن لا أكون قد تأخرت عليكم. لا أرغب بمعالجة ببغاء ميت. أكيد، أرجوك تفضل. شكرا لك. أوه، آسف، النظرات الخطأ. أنا خائفة جدا على بيبي طوال اليوم وهي بارد. تقول بارد. تقولين طوال اليوم؟ دعيني أكشف عليها. بارد. لو سمحت، بيبي هناك على الغصن. أوه، صحيح، إنها على الغصن. آسف، النظرات والخطأ. عفواً، لكن أين هي الببغاء؟ بارد.
بارد. وجدتك. عندي فكرة. ماذا لو نحضر كميناً ونصبغ المكان بالطلاء المخفي؟ وعندما يأتي اللص إلى مكان الكمين ستكون عليه آثار الطلاء. لكن الطلاء مخفي تماماً، ولا يستطيع رؤيته. ولا حتى نحن. لدى نانو أشعة فوق البنفسجية تظهر الطلاء المخفي. فكرة عبقرية. أجل! الآن ابقوا حذرين. من الصعب أن تعرفوا أين وضعتم الطلاء لأنه غير مرئي. هل رأى أحد منكم أنتم الثلاثة أزراري؟ لم أرها. ما بكم أنتم الثلاثة؟ وضعنا طلاء مخفيا لكي نمسك باللص. ألا تعتقدون أنكم كبرتم على ألعاب الخيال؟ نحن حالياً نواجه عقلية إجرامية من الطراز الأول. اسمع هذا اللص، قد يختبئ في مكان ما لسنوات وينتظر الفرصة الذهبية للسرقة. هو يمكن أن يكون أي شخص في هذا البيت. مستحيل أن يكون أحد من عائلتي هو اللص. يجب أن تعرف أن الجميع مشتبه فيه في هذه الحالة. لقد اختفى. نانو، شغل الأشعة فوق البنفسجية. حاضر منصور. آثار خطوات اللص. أخيراً سنمسك به. نانو، هل يمكنك اتباع آثار الخطوات؟ أجل، هناك. حسناً. هيا أسرع بسرعة. أسرع هيا يا سالم. هيا الحقوا نانو. بسرعة. لا تلك الغرفة ليس هنا. نانو هيا بسرعة. الحقوا بي. فوق. وصلنا. سالم، يبدو أن اللص كان جالسا مكانك. لا، أنا لست لصاً. الجميع مشتبه فيه في هذه الحالة. لكن أنا لست لصاً. نانو، سلط الأشعة على سالم. قلت لكم أنا لست لصاً. أعرف. أظن أنك وقفت على الطلاء. بارد. أنا أنهيت الفحص والأخبار ليست جيدة. حار. بارد. أوه لا. هذا أسوأ مما توقعته. بيبي، يجب أن توضع في الحجر الصحي. هي تعاني من متلازمات جنون الببغاء، وأخاف أن تكون قاتلة. أنا يجب أن أعود الآن إلى العيادة وأبحث بشكل مفصل كي أمنع انتشار وباء الببغاوات في المدينة. نظرات الخطأ. لو كنت مكانك لوضعت أغراضي في مكان آمن. لا أعتقد أننا سنمسك باللص. إنه ماهر للغاية. عرفت من هو اللص. بسرعة الحقوا بي. هيا. لماذا أحضرتنا إلى هنا؟ أحضرتكم إلى هنا لكي أكشف لكم من هو اللص. أي لص؟ يوجد لص في المنزل. سالم، ليس عندنا لص في المنزل. لا ليس لدينا لص. لكن كل واحد منكم قد فقد شيئاً من أغراضه، صحيح؟ صحيح. لكن لا يعني أنه يوجد لص هنا. دعوني أريكم. بارد. ما زلت لم أفهم يا منصور، من هو اللص؟ أعتقد أنه سالم. أنا لست لصاً. هذه؟ أوه، إنها أزراري. مفتاح سيارتي. قلمي. بيبي أخذتهم كلهم وخبأتهم هنا. كل هذا لأنها تريد أن تلعب لعبة حار وبارد. أي بيبي ليست مريضة؟
لا. لا يوجد لص؟ لا. حار حار حار. سارة، يبدو أن الجو حار جدا. شغل المكيف من فضلك. بحسب هذا الكتاب نحن في بقعة ممتازة للصيد. إنها بعيدة عن الساحل وقد نصطاد كميات كبيرة من السمك. هاي. ها؟ جدي، ما هذا؟ ما هو؟ غريب. المفترض أنه لا ضباب اليوم. أعتقد أن الشيء الغريب هو أن لون الضباب أخضر يانع. ماذا سنفعل الآن؟ دعونا ننتظر قليلا. أنا متأكد أن هذا سيمر بسرعة. حسناً، ماذا نفعل لو اصطدمنا بشيء؟ عبيد، لن نصطدم بشيء. نحن في وسط البحر. ها؟ عجيب. من المفترض لا يوجد شيء هنا. هل يمكننا استكشاف الجزيرة؟ أجل، لكن لا تبتعدوا. أنا سأصلح المحرك وأحدد موقعنا بالضبط. بعد ذلك سنذهب إلى الصيد. أكيد. هيا. دعونا نذهب إلى فوق لكي نرى الجزيرة كاملة. أنا لا أذهب إلى هناك. أنا كذلك. حسناً، أنتم إذن ابقوا هنا. تركي، هل تصعد معي إلى فوق؟ أنا لن أصعد معك فقط، بل سأصل قبلك. لن تتغلب علي. يبدو خطيرا. ما هذا؟ أجل، أنا الفائز. لا، تركي انتظر. هذه ليست منصة مراقبة، هذا عش. لكن ما هو هذا الطير الذي يضع بيضا كبيرا هكذا؟ أنا أظن أننا سنعرف الآن. ما الذي أخرهم هكذا؟ عبيد، هل هذا صوت بطنك؟ لا، لقد ظننت أن هذا صوت بطنك أنت. لا. هذا يبدو أنه لحظة، مستحيل. نانو،
حدد نوع هذا الطائر لو سمحت. هذا نوع من الزواحف الجانحة. يعتقد أن هذه الفصيلة انقرضت منذ ملايين السنين. ديناصور؟ منصور؟ ماذا يحدث هنا؟ ليس لدي أي فكرة. لا، ينادون أمهم. سالم، لماذا تحركت هذه الصخرة؟ ما الذي يحدث هنا؟ لا تخف. لا أخاف؟ لا أخاف؟ نحن عالقون مع مجموعة ديناصورات. هذا أفضل وقت لأخاف فيه. لا تقلق، نحن بأمان هنا. نانو، شتت انتباهها. كان هذا قريبا. أجل، كان قريبا جدا. ماذا سنفعل الآن؟ لا أعتقد أنها من أكلة اللحوم، لذا لا تقلق. مهلا، كيف عرفت أنها ليست من أكلة اللحوم؟ عندي فكرة. أنت انزل الآن. إذا أكلتك فسنعرف أنه علينا البقاء هنا. عبيد، لا تقلق. انظر ماذا تأكل. حسنا، فلنعد الآن إلى المركب ونخرج من هذه الجزيرة. تعالوا. الشاطئ خلف هذه الأشجار مباشرة. أوه لا، ما بك يا عبيد؟ انظروا. أنا هنا. هاي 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 هاي. أين منصور؟ إنه يهرب من ديناصور التيركس. ماذا؟ لا توجد ديناصورات. توجد، نحن للتو. رأيت كيف يلحق به التيركس. ما الذي يجري؟ فلنذهب يا جدي. أجل،
فكرة جيدة. هذا شيء مذهل. تعرفون ما يعني هذا؟ هذا يعني أن هذا الكتاب ليس منه فائدة أبداً. هيا يا شباب، فلنصطاد القليل من السمك الآن، لكن من السوق. هذه الطريقة أكثر أماناً.